عرفت انها كانت كذابة بكل شيء، خصوصا لما الدكتور خبرني انك حامل. معقول لهلا بعد ما حدا عرض عليكي فيلم سينما؟ سينما؟ بوعدك هيدي البداية بس يا إياد. علاقات خاصة ما رح يرتاح ليقتلني. من الأحد للأربعاء بعد الأخبار على LBCI وال LBC.